في فيديو ده بقى انا جاي لك بكل مميزات وعيوب الريلمي 11 برو بلس 5G، الموبايل اللي نزل كده من فتره صغيره خالص في الصين، وهتنزل له بقى النسخه الجلوبال اللي في العالم كله كده كمان كام شهر. فانا هقول لك كده على كل مميزات وعيوب الموبايل ده وموقفه بقى بالنسبه للمنافسين اللي في السعر بتاعه. فقبل ما نبدا كده ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس، وبس كده خلينا نبدا في الفيديو. خلينا نبدا كده على طول باول ميزه، ودي اول حاجه هتاخد بالك منها اول لما تمسك الموبايل ده، وهي التصميم. تصميم الموبايل ده مختلف تماما عن اي موبايل نزل في الفئه السعريه دي، وخاصه بقى اللون ده اللي هو لون البيج ده، جاي كده بظهر من الجلد مع خط ذهبي كده في النص، ونافذه كاميرات هنا على شكل دائري. بصراحه ده اشيك موبايل نزل في الفئه السعريه دي، مع وزن خفيف جدا 183 جرام، ودخانه برده رفيعه جدا 8.2 مللي، وبرده الفريم بتاعه جاي من المعدن. فالصراحه دي احلى ماسكه في الفئه دي، سواء بقى كخامات كماسكه كشكل اي حاجه عموما، وفي نفس الوقت هو مش تقيل ولا حاجه. تاني ميزه هتلاقيها في الموبايل ده وهي الشاشه. شاشه الموبايل ده الصراحه ممتازه جدا على الفئه السعريه دي. الشاشه هنا هي اموليد فول اتش دي بتردد 120 هرتز، وداعمه بقى لل1 مليار لون والاتش دي ار 10 بلس وكل الحاجات دي. فده احسن شكل واحسن شاشه في فئه متوسطه. وسطوع الشاشه برده هنا الصراحه كويس جدا، بيوصل لحد 950 نتس. فالصراحه هنا نقطه الشاشه هي تاني ميزه قويه جدا في الريلمي 11 برو بلس. كمان هنا برده سرعه التخزين والرامات هنا اليو اف اس 3.1 والال بي دي دي ار 5، دي احدث واسرع سرعه رامات او سرعه تخزين ممكن تاخدها في الفئه السعريه دي. كمان الموبايل هنا جاي ب 20 جيجا بايت رام، هم هنا في الواقع 12، ولكن تقدر ان انت تزود من السوفت وير هنا 8 جيجا رام، ويبقى معاك هنا 20 جيجا بايت رام. تخيل بقى تاخد 20 جيجا بايت رام كده باحدث سرعه في الفئه السعريه دي. حاجه كده صراحه ممتازه في فتح وقفل البرامج بقى، او في انها تسيب اكتر عدد من البرامج في الخلفيه. كمان برده الكاميرا الخلفيه هنا ال 200 ميجا بكسل اللي جايه بمثبت بصري وبتطلع صور الصراحه خرافيه، دي ممكن تكون احسن تجربه تصوير في الفئه السعريه دي. كمان الموبايل هنا فيه عدسه الترا وايد الصراحه، ولكنها مش احسن حاجه، ولكنها موجوده. كمان الموبايل هنا بيصور بكاميرا خلفيه 4K 30 فريم، فتجربه الصراحه التصوير بكاميرا خلفيه تكاد تكون هي افضل تجربه تصوير في الفئه السعريه دي. الميزه اللي بعدها بقى وهي دعم الموبايل ده للان اف سي، تقدر بقى ان انت تستخدم الموبايل ده في الدفع الالكتروني والكلام ده كله. والميزه اللي بعدها بقى هي البصمه هنا هي اوبتيكال تحت الشاشه الصراحه سريعه جدا، والبروكسيميتي سنسور هنا موجود هاردوير بقى بحيث ان هو يقفل على ودنك على طول في المكالمات. كمان برده من ضمن مميزات الموبايل ده وهي بطاريه الموبايل ده هي 5000 ملي امبير، هتكمل معاك اليوم كويس جدا لو استخدامك متوسط، مع شاحن سريع جدا في العلبه 100 واط. كون انت بقى تاخد شاحن 100 واط في الفئه السعريه دي وفي العلبه كمان، ده شيء ممتاز، عكس سامسونج بقى اللي بتحط لنا شاحن 25 واط بره العلبه. الشاحن ده بيشحنك الموبايل في حوالي تلت ساعه او 25 دقيقه. واخر ميزه بقى معانا في الموبايل ده وهي السعر. سعر الموبايل ده كده حوالي تقريبا 330 دولار، يعني في الامارات كده يعمل له حوالي 1300 درهم لما ينزل جلوبال، وده سعر الصراحه منافس جدا. خلاص انا بقى كلام كده عن المميزات، بقى نيجي للعيوب. واول عيب هنا في الموبايل ده وهو الاداء. الموبايل ده جاي بمعالج جديد وهو الدايمنسي 7050، وعايز اقول لك ان المعالج ده هو نسخه طبق الاصل من الدايمنسي 1080 اللي هو اقل اصلا من السناب دراجون 778. المعالج الصراحه مش كويس اطلاقا، ما اقصدش هنا ان هو هيبقى بطيء ولا حاجه، لا الموبايل هنا سلس جدا، سواء بقى فتح وقفل البرامج هيبقى تمام جدا معاك، برده الالعاب هيبقى كويس جدا، ولكنها مش افضل تجربه عندنا في نفس السعر ده. البوكو اف 5 بسناب دراجون بقى 7 بلس جن 2 بيلعب بقى ببجي على اعدادات عاليه جدا، واعلى فرق 50% عن المعالج ده. كنت متوقع بقى ان ريلمي تحط لنا معالج كده اعلى شويه، ولكن الصراحه ما زالوا بيستخدموا نفس المعالج اللي هو بقاله تقريبا سنتين اهو، الفرق بس في تغيير الاسم. تاني عيب بقى موجود في الموبايل ده وهو الكاميرا السيلفي. هي هنا 32 ميجا بكسل ولكنها مش بالرقم. السيلفي هنا الصراحه مش افضل سيلفي ممكن تاخده في الفئه السعريه دي اطلاقا. العيب الثالث بقى في الموبايل ده وهو الستيريو سبيكرز اللي مش اعلى صوت الصراحه ممكن تاخده في الفئه السعريه دي. يعني عندك اي موبايل من شاومي او بوكو هيكون احسن في التجربه الصوتيه، او حتى السامسونج اي 73 او 54 هيديك تجربه صوتيه الصراحه احسن من الموبايل ده بقى في علو الصوت وفي البيز بتاعه. ولكن الصراحه احسن كتير من ان هم بقى كانوا يحطوا لنا الموبايل ده بصوت مونو. فالصراحه هو صوت السيريو ولكنه مش انضف حاجه في الفئه السعريه دي. وبس كده، دول كانوا الثلاث عيوب اللي في الموبايل ده. فانا الصراحه شايفه موبايل متكامل، يعني كل عيوبه في الكاميرا السيلفي وانه مش افضل صوت ستيريو، والاداء برده بتاعه مش احسن حاجه، ولكنه على الجانب الاخر هيديك افضل تصميم ممكن تاخده في الفئه السعريه دي، مع افضل شاشه وافضل كاميرا خلفيه ممكن تاخدها، مع البروكسيميتي سنسور بقى الهاردوير السوفت وير السريع، الشبكات الكويسه جدا، سرعه البصمه، بطاريه ممتازه، شاحن سريع جدا في العلبه، وسعر رخيص. فانا شايف الصراحه هو موبايل متكامل، ولكن لو انت مهتم بقى بالسيلفي هنا فما تشتريش الموبايل ده لو كل اهتمامك يعني هو الكاميرا السيلفي. ولكن حاجه زي الاداء او الستيريو سبيكرز ممكن احنا نتغاضى عنها شويه، لان الريلمي عموما مش اقوى شركه في الاداء. عندك بوكو او شاومي هم اكتر حاجه ممكن تديك اداء حلو، ولكن ريلمي هنا مش بتركز على الاداء خالص. يا دوب ريلمي كده بتركز لك على التصميم، مثلا الشاشه، الكاميرات، سرعه الشحن، والحاجات بقى انا لسه قايلها بقى، الواجهه والبروكسيميتي سنسور والكلام ده. فانا شايف الصراحه الموبايل ده يبقى متكامل جدا في الفئه السعريه بتاعته، بيديك افضل تصميم، افضل شاشه، افضل كاميرا، افضل بطاريه، افضل سرعه شحن، حاجه كده ممتازه الصراحه، مع السعر بتاعه كويس جدا بالنسبه ل 256 جيجا مع 12 رام اللي هيبقى عامل له 1300 درهم. موبايل الصراحه كده جامد. فبس كده، دي كانت كل حاجه عن ريلمي 11 برو بلس 5G. اشوفكم بقى في الفيديو الجاي، سلام.